باش نقول كلمة ما نعرفش كان كبيرة شوية ولا مبالغ فيها ولا هي بالمجد. ميساج خويا الكبير. وانت قلتها لي، حبوا يقتلوك. اش معناتها؟ اي ما خاطر العباد كي تسمع كي يولي يقول لك حبوا يضربوني بكرهبة D-Max. كيفاش؟ خالته رايا حبوا يضربوني بكرهبة. كان ما واتتش الصدف، نحن زوز موتورات وقتها، والله نحكي في خلي باش يخرج الساعة. نحن زوز موتورات ونمشيو وبالزهر كيف دخلنا في وسط l'embouteillage تفرقنا على بعضنا، du coup نحن ولينا من قدام وصاحبنا من تالي. خلطت على ال discours كامل، فاهم ولا لا؟ نتاع واحد قالوا كذا وكذا، فهمت؟ معناتها سمعتهم هما في وسط الكرهبة يحكيو. هو سمع، احنا قدام ما في بالناش. قالوا باش والله العظيم اقسم بالله. الطفل طيح في ال vitesse، قعد يتبع فيهم، هز تليفون قال لنا de un ساعة حط manette ما عادش تقف، وصلوا لل destination وين انتوما، خاطر نحن بلاصة ماشيين لها، ماشيين لبلاصه فيها برشا عباد. وقال راهم يتبعوا فيكم شو يضربوكم بالواحد. انا هاني من تالي كانوا وقفوا معناها باش ندخل فيهم انا نحب نقول علاش. ما تسامحني، ما تضربوكم بالكرهبه ولا كانت باش تصير الحكاية، ولكن من الطاف الله ما صار. قعدوا يمشيوا ورانا، كان ما جاش معناتها صاحبنا من تالي، فاهم ولا لا؟ يجيبونا خاطر البلاصة اللي كنا ما نحبش نسمي يعني، فاهم ولا لا؟ خاطر البلاصة اللي كنا فيها ميسالش. كانوا يستناو في بلاصة كيما باش يجيبوك على مادة في الاخر. في الاخر يتبعوا فيكم. اي شاف هوتي هما كانوا قاعدين هاوكا فلان او باش او جي، فاهم، او حصل بلغه اخرى. طلعوا زوز حوا في الكرهبه، كرهبه تخدم، طلعوا زوز في ال D-Max، فاهم ولا لا؟ وعندي numéro série وعندي كل شيء. وما حبيتش نمشي نحل، ما حبيتش نحل بوبلي على روحي. وعلاش ما مشيتش؟ نحب نحلها شارع، معناها نحلها شارع، نحب نفهم، فاهم؟ باش نقعد مراكز. سامحني انت عامل عداوات معناتها علاش؟ ما هو المشكلة غادي انا ما عنديش، فما برشا عباد انا عاملين له انا قادين له، وهما لا عاملين لي قادين لي، juste خاطر يشوفوني عامل شوية tatouage ولا ساعات يخط عليا انا الاعصابي. du coup كي بداو ما يعرفوش اسماعيل شكون serpent، فهمت؟ يسخايبوني gangster مخك يقف وتحتي زوز فروده ولابس درا شنو. ماكش انت خاطر في كليباتك وفي ما نعرفش في l'attitude نتاعك. اي فاهمك، اما مش باش نوصل لك. اي العباد ما تفهمش راهو يا serpent، العباد ما تفهمش راهو، العباد تحكم عليك من الشيء اللي قاعدة تتفرج فيه. من الاول كنت نتمنى في حياتي نتعرف شوية، le jour اللي تعرفت وبديت ندخل في تريبات، بديت نقل، بديت نفد بحق، ما نكذبش عليك، خاطر وليت نتفجع يا صاحبي. شبيك واحد دخلت وراكب كرهبه. انا نعرفك معناتها، نعرفك معناتها ما يخافش، مش l'image هذيك اللي قاعدة تتباع. والعباد المشكلة حتى كي يتفرجوا في مسلسل ما يعرفوش يفرقوا ما بين ال fiction والحقيقة، فهمت؟ معناتها هذيك image نتاع بيوع، نتاع كليبات، ونتاع image، ونتاع musique، stratégie. نبدا شكون قال باش نكمل هكاكا، ونبدا هكاكا وبشويه نبداو بشوي بشوية، فهمت؟ التاتواجات تحسم عندهم زاد تاثير على الحاجة هذه. كل شيء عنده تاثير. انا فما عباد ما نعرفش يعرفوها برشا رابوراتهم يحكي يبدا يغزرك تقول ما فهمتش، تقول الشابو غوزمان هكا. اللي يحكي فيه صحيح دريم. والله يعني سمعت قبيك احكي لي شوية تراتش صغار هو، فهمت؟ ما في باليش معناها كبرت الحكاية كي نقعد بيت، معليش معناها تصير حكايات هكايا معناها. اسماعيل اللي تعرفه في الدنيا كيفاش؟ احكي لي عليه هو مادام هو موجود. والله انا شو نقول لك، قدام هذيك جو باهي هكاك، ديما ضحكه صعب، جو رمز هذيك لغته، عنده القربيعات نتاع عمره هكاك فازات، وهذاكم هو، هذاك هو السيربي معناها، هذاك هو معناها. ما فيش اسماعيل serpent اسماعيل هكاك معناها، ما فماش حتى différence معناها. انا ماني نعرفه صغير هكاك، فهمت؟ يعمل لك لقطات اما هكاك for fun معناها كما يقولوا، يفادلك جو باهي معناها. باش نوصلوا فيها الحاجة معناتها، اما باش نوصلوا الحكاية هكايا voilà اختار peut-être يظل العباد هذيا apparemment تشوف في حاجة في الموسيقى ماشي في بالهم معناها احنا في امريكا وسلاح. صحيح. لا هذيك الانسان في غرامة موزيكته جو وهذيك طبيعته جو. انا برجولية بس موزيكته مش نوصلوا هكاك عاد ما عادش فيها. نحكي والله كان مش بالزهر هكاك قلت لي serpent ما حبيتش نحكي فيه الموضوع، حبيت انا ما نحل نشوف شنو الحكاية. نهار اخر نبدا انا وامي ولا نبدا انا وصاحبي ولا انا وصاحبتي ولا قصتي.